هلو غزالاتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا على خير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. المهم اليوم السبت، اليوم البنات ما كاين غير تماره. يوم السبت يوم التقضيه، والتقضيه نهار ديال السبت ما كنحملوش، فريمون ما كنحملوش البنات، ما كنحملش نهار ديال السبت، كيكون فريمون مرون بزاف. المهم تقضينا اليوم شاد الشعب، شوفوا الخلف. تقضينا، اختكم مازال ما جمعت لا تقضيه لا حتى شي حاجه. المهم غادي نجمع الدار، هي الاولى قلت نبدا معكم الفيديو نجمع الدار، من بعد غادي نمشي نستف داك التقضيه. حيت اليوم ما غاديش ندير الفطور، اليوم عندي الفطور، عندي كلشي واجد. المهم هانتوما معايا، غادي نجمع الدار بالزربه، من بعد ندخلوا الكوزينه باش نستفوا داك الروينه ديال الخضره، والثلاجه ضايعه. دونك فين غادي ندير هذيك الشيء الله اعلم. من مهم البنات خاص ضروري التقضيه، حيت شحال من حاجه تسالات، شحال من حاجه كان خاصني نشريها. عرفتوا شوفوا وجهي كان بان فيا فريمون عيانه، والله لا عيانه يا البنات بلا قياس. تاع عينيا كيبانوا فيا ماشي هذيك. المهم مورال طايح، كلشي طايح والله لا كلشي طايح، الله يديرها على خير وصافي. المهم الكبيدات قلت لكم، والثلاجه عندي ضايعه. فعرفتي شنو غير هاد الصباح والله الا رميت شحال من حاجه رميتها يا البنات. المهم الكبيدات هانتوما معايا باش ما نطولش عليكم في الهضره. ما تنساوش قبل ما ندوزو الفيديو تشاركوا في القناه، بارطاج، ابوني، وفعلوا سيرتو فعلوا الجرس باش اشاك فوا حطيت فيديو جديد توصلكم لا نوتيفيكاسيون بالله حطيت فيديو جديد. يلا هالكبيدات بقاو معايا.
المهم انا ساليت الجميع ديال الدار. دابا دخلت الكوزينه، عرفتي راه عندي هاد التقضيه خاصها كلها. قلت لكم نهار ديال السبت راه نهار ديال التماره والتقضيه. المهم هنايا راني بديت خلاص كنستف. هنايا مطيشه ديال الحكه البنات كناخذ بزايد باش ما كنبقاش كل مره غاديه خارجه للماغازان باش نجيبهم. المهم هذه مطيشه ديال الحك حيت كنديرها في الحريره وكنديرها في الشوربات. هذا الشامبينيون هذا كنحتاجو بزاف. هذا البنات كنديرو في الشلاضه، كنديرو مع الروز، كنديرو في بزاف ديال الحاجات. هنايا خديت علبه ديال الحمص هكا ديجا واجد ديال ليدل، باش الا كنت ندير حريره بعض المرات كنسى نفزق الحمص، فكتكون عندي وحده او جوج دو سكور باش هكا نديرها في الشوربه او الحريره. هنايا خلاص عصير هذا البنتي كتموت عليه، هذا ضروري خاصنا نخرجوا سواء انا سواء باباها اللي خرج يجيب لها العصير هذا. راه ما يمكنش تبقى بلا به هذيك الخوينزه. خلاص هادو لي ساك دو كونجولاسيون، وهادو باش كتمسحوا نضادر التليفونات وداكشي. هادو زوينين، هادو كيصلحوا البنات التلفازه، ليكرون ديال التلفازه، لي زورديناتور، لي بورطابل، نضادر كلشي. هادو مزيانين اون بليس ما كيتباعوش غاليين. خلاص الملحه. المهم فونطا، هذه فونطا زوينه البنات، المذاق ديالها غزال غزال، في سافور اكزوتيك، بنينه بنينه المذاق ديالها وسورتو بارده واعره. المهم اوشون خديت سومو، خديت الجلبانه هذه كونجلي حيت غدا غادي ندير بها واحد لاطارت ان شاء الله. غدا غادي نشاركها معكم. راجلي اللي كيعرف صراحه يصاوبها و هو غادي يصاوبها ان شاء الله. وإلا لقيت كيفاش ندير غادي نشاركها معكم ان شاء الله باذن الله. خلاص سوريمي خديت الكفته. المهم ها هي البنات راه حلال باش ما تقولوش ماشي حلال، ها هي مكتوبه حلال باش ما تقولوش ليا خديتي كفته ماشي حلال. وخلاص ميطيشه. هنايا خديت هذه بات صابلي باش نديرو بها ان غاتو ان شاء الله. وخلاص هادو لي شيبس ديال الوليدات، الولدي والبنتي. وهادو الشوكولا. هادو خلاص انا ولادي راه مبليين بالشكلاط، كيموتوا على شي حاجه سميتها الشكلاط، ما يقدروش يعيشوا بلا شكلاط. وهادو البنات فريمون بنانين فيهم ديال القرقع، النوازيت، اللوز، كراميل و اوريو. هادو فريمون طوب، خاصكم تذوقوهم البنات، غزالين هادو. وشنو خداكم عاوتاني لي شيبس. وهذا توبلغون، هذه باكيه فيها 6. هذه باكيه فيها 6 البنات. شوفوا هيا وحده جوج 3 4 5 6 بحال هكا، شفتوا بحال هذه البنات كتكون فيها 6 ديال الباكيات بحال هكا ديال الشكلاط هكا ديال توبلغون. هذه زوينه حتى هي المذاق ديالها مزيون. المهم وليدات راكم عارفين ضروري خاص الشكلاط. هذا البوار سميتو النقاس، هذا خديته باش غادي ندير به واحد الكاطو. وهذا نعناع البنات، نعناع الاتاي. المهم هنايا عندي خلاص الخس، هذا ضروري صراحه في الشلاضه، هذه ما كاينلاش. هذا الدنجال، المهم بلا ما نحل ونوريكم البنات حيت راني مضروبه خصني نستف. هذا حتى هو مجموعه من لي سالاد فيغ بحال هكا، فيها هذه الشلاضه هذه فيولي. المهم في بزاف ديال السلطات. وهذا الخيار، هذا هنايا باش نستف هذا الشيء. وهذا حتى هو خيار. هذه فلفله. وهذه القرعه، الله عرفتي شي طويجين ديال اللحم الغنمي بهاد القريعه هذه والزعتر. حمقني على الطاجين ديال القرعه والزعتر. هنايا البصله الحمراء، صراحه انا كتعجبني البصله الحمراء على البصله البيضاء، كتجيني هذه فيها المذاق احسن وكتعطي المذاق زوين للطياب كو سوا مقلي ولا مع لاصوص. فريمون البصله الحمراء احسن من البصله داك البصله العاديه البيضاء. خلاص هادو داك السوسيطات هكذا بالفرomاج حتى هما حلال، هادو في قلب منهم الفرomاج حتى هما حلال. وهذا فرomاج شيدار البنات. الزبده هذه لاصوص ماشي لاصوص، هذا بورسان. هذا
هذا البيض ديال الدجاج، وهادو نوغات هادو للدراري، وهادو لي كويس دو بولي، وهذا التشين بور فير لي جو دورانج، وهذا الله يا ربي بطاطا الحمراء. فوالا هادي بطاطا الحمراء. وهنايا هذا الشامبينيون، هذا النوار. خلاص هذا الكرافس، المهم كاينين جوج، هادو الكرافس ديال ليطالي، هادو كنشربوهم حنايا في الديتوكس، كنديروا بهم ديتوكس، فكناخذوا دائما بزاف. وهذا حتى هو المعدنوس، هذا حتى هو ديال ليطالي جوبونس، شفتو راكو كبار، حتى هذا ديال ليطالي هذا المعدنوس. وهذه خلاص لي زيبينار. خديت البنات هذا داك الحبق الفيولي، ريحته غزاله، بازيليك، عندي ديجا الخضر، وهذا خديت الغوج، ها هي دي مكتوبه هنايا بازيليك غوج. انا كيعجبني صراحه، كيعجبني البيستو ديال البازيليك. العام اللي فات كان عندي البازيليك الحبق في البالكون مزروع، وحيدته وصوبت به البيستو بهذاك بالفرomage والزيت البلديه وداك شنو سميتهم هذوك لي غران بان دو مي ها غران دو بان، ما عرفتش شنو سميتهم بالعربيه صراحه. المهم ديال داك الزريعه ديال القوق، راه كتكون القوقه ديالها هكذا كبيره ماغو، جا كيحمر. ايوا ولقيت هذا الغوج صراحه ما عمرني ما شفتو، ما نكذبش عليكم، ما عمرني ما عرفت ان كاين الحبق غوج. فمني شفتو خديناه باش نكبروه، باش نزرعوه زعما ويكبر، وحتى هو نديرو به البيستو. ولكن الريحه ديالو غزاله في لي بات، في لي بيتزا، في لي سالاد، فريمون ريحته فنه. وصافي الكبيدات. المهم دابا غادي نمشي نجمع الكوزينه، حيت فريمون الكوزينه كيف ما كتشوفوا ضيقه ومرونه، خاصني نمشي نضرب ليها واحد الجمعه ونستف هادشي كل حاجه في بلاصتها، وعاد داك الساعه نرجع عندكم غزالاتي. المهم هنا رجعت عندكم من بعد ما استفت نهري البنات، فطر شداني الاعصاب. شوفوا نوريكم الثلاجه، شوفوا الثلاجه فريمون، شوفوا شنو مازال عندي فيها، ولكن راه ما كتبردش، غير درت الخضره فيها وصافي. هنايا عين نقرب لكم تشوفوا، هنايا هذاك دانون وداكشي مخليه، هنايا تو سكي سوريمي، هذاك الشير فروماج تو سا فريمون راه ما كتبردش. هنايا عندي الورقه لي بات فيتي بريزي وبات بيتزا. هنايا عندي عندك الورقه ديال البقلاوه. هنايا خلاص كنت دايره لي فواغرا في الفريغو، هادو اللي كتشوفوا سي دي فواغرا في الثلاجه، فبدات كتسخن. وي ماما اتون معليش. هذه لا جولي رويال حتى هي من الصبغير ما تكونش، حيت هذه راها مازال جديده، لا مازال مزيانه، مازال مزيانه. المهم حاولت انني خلاص هادو دي بلا بريباري، خديتهم لولدي تشهاهم، ولدي كيعجبوه. المهم هنايا الكونفيتور، هنايا توسكي دانون. خايفه هادشي يمشي يبيع ليا، واخا بلاتي واخا انا نعطيك، خايفه هادشي يمشي يدع ليا. هنايا درت الخضره ما غسلتهاش صراحه، محيت الكوزينه ما بارداش، الكوزينه ما بارداش، الثلاجه ما بارداش، فما غسلتش كاع الخضره، غير قبط ودرتها هنايا. ومنين نبقى نجبد داك الساعه عاد نغسل. كي قلت لكم البنات ما عرفتش والله ما عرفت. هنايا خلاص لي صوص حتى هما غادي يمشيو للزبل. هادي ديال الشكلاط ديال لي ديسير، هادي حتى هي هادشي كامل غادي يمشي للزبل، صوف هادي باربيكيو الهريسه والكيتشوب هما اللي غنخلي، تبقى الاخر كلشي غادي نرمي. فريمون راه شدني فريمون العصاب والله البنات شدني العصاب. انا الثلاجه فريمون. والمشكله دابا جالسين كنشوف انا وراجلي، لقيت الثلاجه اللي بغيت هذاك الفريجيدير امريكان ما يجينيش، ما غاديش يتانستاليا حيت ما عنديش الماء كيدوز ليه الماء بارد. غادي نشري فريجيدير نورمال يكون تقريبا كبر من هذا الفريغو هذا بشي شويه، حيت هذا عندي فريغو خلاص. هذا فيه المجور عامر، فيه المجوره
هذا الصراحه نفعني عتقني هذا مني شريته، واخا شد ليا بلاصه مضيق عليا الكوزينه اكثر من راها ضيقه، ولكن نفعني. فيه 1 2 3 4 5 6 ديال المجوره، فريمون نفعني بزاف بزاف. الثلاجه غادي ناخذ شي ثلاجه تكون من هذوك الثلاج العاديين، والفريغو الفوق هذا غادي نخليه غير الحام وديك الشيء، والفريغو ديال الثلاجه الاخرى العاديه غادي نخليها غير مثلا الا كانت عندي خضره او شي حاجه من لاغيكو مثلا اللي كنشري او شي، اولا لي كلاص مثلا، غير داكشي خفيف هو اللي غادي نخليه في الفريغو ديال الثلاجه. مي غادي ناخذ غير ثلاجه صغيره عاديه. صراحه بقات فيا ديك الثلاجه كنت باغياها، والله الا كنت باغياها، مي دوماج ملي قلبنا عاوتاني دابا لانستالاسيون ديال الماء وديك الشيء لقيناها ما يمكنش ندوز، خاصني نبدل كلشي، والا جيت نبدل كلشي راه ما هي وما لونوها. المهم الكبيدات هادشي اللي كاين، عرفتي راه تشدني واحد ما عرفت تشدني في شكل، شدني الجنون والعصب و جو سوي با بيان. المهم مازال صراحه ما بديت ندير حتى شي حاجه. يلا ستف داك الخضره وداك الشيء غادي نغسل. جاريف الباب كتشد، راني جايه. الباب كتشد، شفتوا قلت لكم راني دايخه، الباب كتدق. غادي نغسل المواعن وداك الشيء وعاد نجي نوجد الطبيله ديال الفطور. يلا الكبيدات ديالي ها نتوما معايا غزالاتي. المهم انا هبطت داكشي اللي كان عندي في الثلاجه رميته، الله يسمح ليا، ما عنديش حل اخر. دابا غادي نمشي للبوكس. المغرب كتودن، الله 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 20:58 المغرب كتودن. انا غادي نمشي للبوكس عندي لتحت، طلع الزيت، مابقاش عندي الزيت. غادي نفتح الباب، طلع الزيت، ندور لكم هاي السعرات مباشي تخشى. المهم تنطلع زويته بلديه. ها هي الزيت ديال العيشه، حيتاش كنت خديت بزاف داك الخطره كانوا اون بروموسيون، و كنخليه هنايا ملي كتكون شي حاجه مثلا بلاتي نشد ملي كتكون شي حاجه ديال كيجيني الخوف هنايا، كيجيني الخوف ملي كندخل هنا كنبقى كندور مورايا كنبقى ندور مورايا. المهم قلت لكم ملي كيكون شي حاجه زوينه اولا دي برودوي ديالها مارك زعما ولا هذا وكيكونوا بروموسيون من المواد الغذائيه، كناخذ بزاف كنديرهم عندي في البوكس. ملي كيخصني كنبقى نهبط غير لتحت. بحال مثلا هذه زيت عيشه، هادوك دانونات اللي تما كانوا عندي في الثلاجه، حطيت بزاف منهم، راه خداو منهم الناس وبقى هذاك الشيء. ها هما هنايا، شفتوا ها هما هنايا خداو هادوك دانونات كاع اللي كانوا عندي في الثلاجه كلهم، حطيتهم هنايا في لاسانسور. ملي كتكون الحاجه هكا كنحطها في لاسانسور كاينين اللي كياخذوهم، فحطيت واحد فريمون كان بزاف ديال دانونات حطيتهم هنايا، راهم خداو منهم الناس حيت مازال لا دات ما تسالات ما حتى شي حاجه. وانا يلاه الثلاجه ما بقاش كتبرد ليا صافي، فريمون البارح واليوم صافي ماتت، فريمون ما كتبردش كاع في خطره. فحطيتهم هنايا، اللي بغاهم غادي يهزهم. المهم دابا غادي نمشي نفطر الكبيدات وغادي نشد الفيديو، غادي نقول لكم ميرسي دافوار ريغاردي ما فيديو، ونتمنى الفيديو تكون عجبتكم. ما تنساوش تابوناو وتشاركوا في القناه وتخليو لايك وكومونتير وتبارطاجيو لا فيديو باش تطلع قناتي. كنبغيكم بزاف وشكرا لكل وحده شاركت في القناه ديالي. كنقول لكم تهلاو في راسكم الكبيدات ديالي الغزالات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. سلام. غادي ندخل. الله ريحه الماكله، ملي كتشمي ريحه الماكله. يلا كبيداتي، غو بيزو.